السلام عليكم. أنا ممثل ولاية سوسة في دليل الملك، اللي بالحق ندمت اللي مشيت، ما تصورتش أنا إنه باش تجي لعبة كيما كي باش تضرني نفسانيا برشا وماديا. به نحب نوضح للتوانسة حقيقة برنامج دليل الملك، باش يعرف كل واحد يحب يمشي لبرنامج دليل الملك يعرف روحه علاش قادم. Normalement يعني مشيت بعثت SMS كي خلق ربي الناس الكل كيف، بعثت SMS قبلوني في ال casting، مشيت عملت casting قبلوني في ال casting من بين 1000 ولا 2000 رغبة، وناداو وكلموني ومشيت. المهم حتى واحد ما هو عمل لي مزية، بعثت SMS كيف الناس الكل. المشكلة مش غادي، المشكلة أول حاجة صار حبيت نحكي عليها، اللي برشا عباد تسأل فيا تقول لي، قولوا لي علاش ما تتكلمش، قول علاش، علاش عطاك بالذات صحفة شرفة أنت بالذات. به نحب نقول للتوانسة اللي عملوا بينا قداش من réunion موجود فيه سي هادي جعيم، يأكد ويعاود يقول راهو هما 24 صندوق، كي تخرج تلعب عندك أقل حاجة تغيير، أقل حاجة تغيير. علاش يعني ما عطانيش تغيير؟ ما هو ما فيش مصداقية هذاك، ما عادش يسمى لعبة. وين النكهة متاع اللعبة؟ وين القوة متاع اللعبة؟ ما فماش، ما فيها حتى قوة. كيف يحطك يفكسيك بصندوق فيه صحفة شربة، ولا صندوق فيه ظلفة، ولا صندوق فيه قزازة، ولا صندوق فيه إبرة، يفكسيك كيكة بصندوق كيك ويكتفك. ما عادش ثم نكهة متاع اللعبة، ما عادش ثم لعبة هذه. هيك جايبك حط صندوق فيه حاجة معينة وقد كيك مكتف يديك، لا تلعب ولا تعمل حتى شيء. معناها هو يلعب وأنا قاعد نتفرج. عاد ماني نعرف النهاية من الأول بكل، نعرف نهايتي شنو، أنا باش نخرج نلعب نعرف نهايتي شنو، نعرف نهايتي صحفة شربة وراني باش نروح على روحي، مال الواد خسروا فينا. عليه تو اني نخدم فنان، سبحان الله كان خدمت كليت ما خدمتش ما كليتش، نخلي في سيدي رمضان، نخلي داري وصغاري وخدمتي، وداخل عليا عيد وكراء ومصروف صغار، ونمشي على امل انه انا باش نمشي ناخذ تفتوفه باش نحسن بها وضعيتي الماديه، باش نحسن وضعيتي الماديه. نمشي لغادي كي يتمنيكوا عليا، يخرجك يلعبك ويقول لك هاكا عندك صندوق فيه صحفه شربه وقعد كيك. ما نعرفش اكدوا علينا وتقولوا لنا اللي عندكم اقل حاجه switch تغيير، تغيير برك، اقل حاجه عندك تغيير في اللعبه نتاعك. مش حرام هذا؟ اللي ذقتواني غادي كي والناس ذقته ويعرف ديرك منكب عمناول وسناول واللي تعمناول الناس كل تعرف. تعطي حقدر هم ومارك l'assistante اللي هن بينا قريب يعملونا كركيره غادي كي ماكله ما جات حتى شيء. قلت لكم تغلطوا يا توانسه تقولوا ماكله في اوتيل، ما هي عمرها ما كانت ماكله في اوتيل، ممكن كانت طارت مره وماهوش شهر كامل راهو في اوتيل. العباد اللي غالطه تحب تستفسر تفهم، ماهوش شهر كامل راهي. روحوا نهار الاثنين يكلموا يقولوا لنا برا روحوا تو يكلموكم، يكلمونا نهار الخميس في الليل، يقولوا نهار الجمعة الصباح 10 الصباح تبداو في الأوتيل. نمشيو نهار الجمعة نقعدو في الأوتيل، صحيح ما عندنا حتى شيء، لا تفرهيد لا هم يحزنون، أوتيل مسكر، عندك piscine normal، piscine couverte والبانو وال réception، هذا اش عندك. لا تاكل في اوتيل لا هم يحزنون. في الليل نهار الجمعة في الليل تمشي تتعشى صحيح في الاوتيل، اما السبت ولا حد راك تشق فترك في استديو في اوتيك، تشق فترك هذيك. يجيبوا لنا ساعة، ما نحكي لكمش ماكلة، لا أراكم الله مكروه. عندي حاشاكم وحاشا قدركم كلب كي نحطها له قدامه ما ياكلهاش، بصراحة معمرها ما جات ماكلة. ثم عباد جاع، ثم عباد تصرف من جيبها على الماكلة. ماء دبوزة ماء صغيرة وقداها من شقال فطر شقال فطر. ما ريت حتى شيء. والنقطة الأخرى اللي حبيت نأكد عليها، حبيت نفهم التوانسة اللي راك باش تمشي لذلك ملك تبعث SMS وتخسر ويبعثوا لك casting، راك معرض للي تعرضت له. وين مش نحكي حتى على روحي، نحكي حتى على أصحابي اللي لعبوا. ثم عباد خسرت فلوس. خي علاش باش يخسر فلوس؟ خي احنا لبسنا علينا كرز، الناس هاي ديما ناس ولا خي باش نحسنوا شوية من الوضعية. دواني بعد من الناس ماشي لديرك ماكل واش ماشي لديرك ملك باش ناخد تفتوفة، باش نشري كرسي تاع معوقين كهربائي للوالدة مقعدة، باش ناخد بيها كي خلق ربي باش نبدي نعمل كلام. فكان جاي عندي هذوما كل كي ألوان ماشي لديرك ملك. سمعوني أني لحد اللحظة هذه مرهق تعب نفسانيا وبدنيا من التصبيح. الساعة من التصبيح رانا بعد شق الفطر نهبطوا الاستديو ونسجلوا حتى الوجه الفجر باش نوصلوا للوتيل. نرقدوا كل غمضة قبل نص النهار لازمك تكون على برا، نخرج من الاوتيل تروح. صدقوني يا توانسة كي نقول لكم راني نحط راسي على المخدة نتعدى في الطويل، نضيع خدمتي نضيع دنيتي. نأكد لكم اللي سبحان الله اللي ورايا وقدامي صارت شنو خارج من الشتاء، فنان وخارج من الشتاء وباش يخدم في الصيف، معناها صابون نظيف. عندي ترتوفة خبيها هذيك باش نعدي بها أيامات رمضان لصغيراتي ونقضي منهم للعيد. مشاو فركو في المصاريف في الاخر بكل وليت نتكى على اصحابي يرحم والدين والديهم باش نخص بالذكر تاع سيدي بوزيد اثنين اللي بارك الله فيه رمضان يهز فيا ويجيب الكاميون نتاعو ويتعدى. ما عادش صحيح فلست، ما عادش عندي حتى فرنك، حتى حق دخاني مش لاقيه، حتى ساعات في الكار نبداو ماشيين من الاوتيل الاستديو نتسلف مع اصحابي، مثلا ناخذ مع اصحابي 2000 فرنك باش ناخذ باكو دخان مثلا. نجي l'assistante بالله باين نقولها بالله بربي نجم تشد لي ناخذ باكو دخان، معناها سامحني. ليه؟ تطيح قدر عياط الهم وتشد صحيح، تحب تهبط ولا تناقش برا روح، يخسر عليك الكلمة برا روح. هذايا أثبت لي من الأول بكل اللي اللعبة هذه ما فيهاش مصداقية، عمرها ما كانت لعبة. بالحق غايدتني روحي يعني كيفاش معناها ما عطاني حتى تغيير. كان من المفروض ما تطيحش عندي صحفة شربة، حتى كي تطيح عندي 10,000 ما يسالش. علاش هكا معناها ولات العباد يقول لك اللي يعرضني يا صحفة شربة يا صحفة شربة، مش حرام كي تعطيني تغيير اللي يعني عندي فيه الحق تغيير. كنت ب10,000 ولا دينار عادي هاكا فلوس، أما علاه فكسيتني في صحفة شربة؟ ما لكن علاش هي لعبة؟ وأنا أجيبهم كل واحد أعطيه صندوق أزرق، واحد حطه فيه إبرة، الآخر حطه فيه كزازة، واحد حطه فيه دلاعة، واحد حطه فيه صحفة شربة، وخليهم هكاكا برا، ما غير لا تعطيهم لا تغيير لهم يحزنون. هاولا خاسرين وعارفين روحهم خاسرين، معناها يخسر ماديا ومعنويا، وزيد حتى اللعبة اللي عاطي فيها الأمل باش يلعب فيها باش يربح فيها الترتوفة، تزيد أنت تفكسيه تكتفه. عيب بالحق عيب. لو كانت كنت تتصور يعني اللي برنامج دليلك ملك باش يصير فيا هكا، معناها باش نلعب بالطريقة هذه. جادين رواحهم ليس في معناها للياني ولا ماهيش في الوسط، انا جادين رواحهم شنو معناها اللعبة يتحكموا فيها هم. كان ربحت كان حبوا يربحوك انا ربحوك، ما حبوش يربحوك راك خاسر. وبالذات اني علاش اني بالذات تصرفوا معايا بالطريقة هذيك؟ يعني هاني فنان و organiste وحطيت l'or قدامي ودربوكة وقريبا نجيب فرقة كاملة نحطها، وحتى كلمة عسلامة نرحبوا بممثل ولاية سوسة اثنين ما سمعتهاش. حسيت بروحي معناها غير مرغوب فيه. عليه يا خويا كيفاني غير مرغوب فيكم فيا سامحوني يا تونس، كاني غير مرغوب فيا. الواه تقبلوني في ال SMS، تقبلوني في ال casting، وتزيدوا تهزوني نصور. شنو البونتو اللي يعني نأكد لكم اللي ما نعرف حتى حد فيهم، والله العظيم لا نعرف حتى حد فيهم، لا عمري ريت واحد فيهم، لا في ال assistantes ولا في les candidats ولا حتى سامي الفهري بيد. ما فهمتش البونتو اللي فيه اني لا ترحيب لا كلمة حلوة لا رفعان moral. واحد ربي يعلم بحاله تعب وشقى وخزز في الاوتيل صوف، واحد يبدا يدعي في ربي باش يحب يخرج يلعب ويروح من كثرة معناها قلة ذات اليد، ما عادش عنده فلوس. يا قبل ما نصور بنهارين 3 أيام داري خليت لهم 6500 المصروف، هذاك اللي عندي سبحان الله ما عنديش. مش حرام تحط لي صندوق شرب هكا وتفكسيني فيه؟ كتفتني، ما خليتليش الفرصة باش نلعب. ما هيش لعبة هذه، ما فيها حتى جرام مصداقية. بالنسبة للحلقة بتاعي يعني بالذات ما فيها حتى 1% مصداقية. الهادي جعيمي أكد ويعاود قال لك راهو فسر لنا في ال réunion الأول والثاني والثالث، وكل يوم عندنا réunion، كل ما نمشي غاديك عندنا réunion، يأكد ويعاود قال لك راهو أقل ما يمكن عندك تغيير برك. وينو تغيير؟ أنا ما ريتوش. باش نثبت باش نتذكر التوانسة ويحبوا يلزم اللي يحب يرجع للحلقة بتاعي انه يتفرج. راهو ال face الإبرة ماهيش تغيير، راهي اقتراح. برا هز إبرة، خذ إبرة وبرا روح، ماهوش اقتراح، ماهوش تغيير، سامحوني، راهو اقتراح. أنا حبيت نحكي للتوانسة باش يفهموا شنو برنامج دير لك وما على الرسول إلا البلاغ، باش العباد كيفاش تمشي تبعث SMS ويبعثونا في ال casting ويمشيوا لديرك هناك يعرفوا ارواحهم علاش قادمين. وراهو باش نوضح حاجة باش تقولوا شبيه يتكلم تو، عادي نجم نقول لك ما تكلم تو. اولا ال contrat راهو حسب علمي ال contrat يمدوا زوز وراق، ورقة عندي ورقة عندهم. راهو ما مدوناش وراق، راهو مدونا كتيب قدم هكا فيها أقل حاجة 14 15 ورقة، وتصححهم يمدوهم لك على غفلة وصحح، ما تلقاش الفرصة حتى باش تقرا. اعطيني أكبر واحد يقرا ليه فيسا فيسا، راهو ما نجمش يقرا في ظرف بتاع 3 دقائق دقيقتين، مستحيل باش نجم تقرا. هذا بالنسبة نقول واحد قراي ممكن ينجم يقرا، أما واحد سبحان الله انضر على قده وما هوش سريع في القراية، ما ينجمش يقرا شنو فما في ال contrat. اكتب اسمك، اكتب حرف الأول من اسمك واللقب وصح الأوراق الكل. كي تجي في الورقة الأخرانية بالكل تكتب اسمك بالكامل وال numéro بتاع التعريف وتصحح. معناها ليه ما يخليلكش الفرصة حتى شنو فيه باش تقرا شنو فيه ال contrat. خفت من الجانب هذا، لكن تشجعت خاطر دورتها في مخي. قلت لعل عادي زايد تواني خرجت معناها لعبت وكملت. شنو باش يقصوا عليا الماكلة، باش يقصوا عليا الهواء، برا خويا نعمل فيديو نوضح فيه للعباد اللي واكلين لي وجهي كل يوم علاش انت بالذات تتصرف معاك هكا. ادخلوا على الفيسبوك وشوف مسكين حرام ولا قلبه وجعني وعبارات كما هكا. انا ناس متعاطفه معايا مش حتى من سوسرا ومن الجمهورية الكل. وراني تكلمت l'auteur. على أمل أنه فماش إمكانية يهزوا التليفون والله يعتذروا سامحونا، سامحنا سي ما كان وراو الحلقة نتاعك ما تعدات ماهيش هي. Normalement يجيك تغيير، قانون اللعبة يجيك تغيير. ما جابوا لي، ما عطاوني حتى تغيير. هذاك علاش أنا تكلمت. يعني نحن في دولة قانون ومؤسسات، تجي لعبة كيما كي في تلفزة قدام العالم الكل يتفرج فينا، تتعدى لي الحلقة بتاعي كل مهزلة كي تمنيكة، يجي يحط لك صندوق فيه صحفة شربة ويكتفك، يقول لك يا خويا هذاك اش عندي، يا تقبل يا راك خاسر، يا تقبل يا خاسر، يعني منا تحرق ومنا تكوي. عليه خي عندي جلاو في الدار اني مخليهم وماشي خسر فلوس وخسر وقتي وخسر الدنيا كلها. هاي يعني صغاري ما عنديش باش نعيد لهم، يعني صغاري ما عنديش باش نعيد لهم. اشنو ذنبي؟ خاطر اني لعبت خي لعبت قال لك عليه باش نمشي نعمل بهم المشاريع كيما اللي باش كان خلات وطالت باش ناخذ دويره وكرسي للوالده باش تلقى باش تتحرك. التوانسة اللي صدقني هنا صدقني، واللي ما صدقنيش عادي، مش بنغصب حتى حد باش يصدقني. وهذاك اللي صار، مش نحلف ونقول والله العظيم ما نحبش نحلف على حاجات عادي ما لهاش أهمية. حاجات بصراحة أكثر حاجة ندمت عليها في حياتي أنه لعبت في تلك. ما كنتش نتخيل أنه باش يصير فيا هكا، باش نلعب بالطريقة هذه. ناس ضامنة الخسارة نتاعي، بنكاجي ضامن الخسارة نتاعي، normalement يعطيني تغيير باش نلقى باش ندارك أموري. ما تجينيش صحفة شربة، هاي خويا تجيني 10,000 دينار 50,000 كي خلق ربي كل كي تجيني فلوس، ما تجينيش صحفة شرب. وممكن ربي يكرمني لو حبنيش نربح فلوس حرام، مش نقول فيه خاطر لعبت وخسرت، له هكاك خطت في بالي كلمة قلتها. وبارك الله فيكم، وماذا بيا اللي يسمع الفيديو نتاعي يبارتاجيه، خلي العباد تفهم والعباد تفيق. مو العين برنامج ليلك منك يفهموا علاش خادمين كيفاش يمشي وكا لا أكثر لا أقل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.